واهلا بيكم في فيديو جديد، ومعاكم نهى من شركة ايفون. والنهارده معدنا مع ريفيو جديد من ريفيوهات العطور الجديدة اللي نزلت معانا في ايفون. والنهارده هنتكلم عن عطر جديد من عائلة فاراواي، وهو فاراواي اسبلندوريا. العطر دوت عطر غريب مريب عجيب. تعالوا اقول لكم رايي فيه بصراحه. بس قبل ما نبتدي الفيديو بتاعنا ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، ويلا بينا تعالوا نتكلم عن العطر بتاعنا النهارده. زي ما انتوا شايفين العطر بتاعنا النهارده هو عطر فاراواي اسبلندوريا. عطر اسمه اصلا تقيل. احنا عارفين طبعا عيلة فاراواي مشهورة بالثبات القوي بشكل الازازة الانثوي بالشرشوبة القمر دي اللي بتبقى مع كل ازازة برفان. الباكجينج بتاع الازازة بتاعتنا لونه بنفسجي لؤلؤي كده فيه لمعة، وكمان الغطا لونه ذهبي. الباكجينج انا عجبني جدا وعجبني لونه. نخش بقى على الريحة. تعالوا اقول لكم مكوناته وشمينا ايه من المكونات دي، وايه اللي ظاهر وايه اللي مش ظاهر، ورأيي فيه ايه. تعالوا نعرف المكونات. مقدمة العطر او افتتاحية العطر العود الابيض، وقلب العطر الجاردينيا والبرقوق، وقاعدة العطر من فانيليا البوربن. فانيليا البوربن دي كانت موجودة في فاراواي ارورا. طيب العطر دوت عبارة عن ايه بالظبط؟ العطر ده عبارة عن ميكس بين فاراواي ارورا عشان ريحة الفانيليا، بس هي مش ظاهرة فيه بشكل قوي، ولكن ظاهرة كده ضمن المكونات. لو شميتي العطر من الاوتومايزر بتاعه هتشمي فيه ريحة الفانيليا، ولكن لما بتبخيه يعني لما تشميه كده من الاوتومايزر فيه ريحة الفانيليا واضحة جدا وجميلة، لكن لما بيتبخ بقى تدرجاته العطرية غريبة فعلا، مريبة عجيبة زي ما انا قلت لكم كده في بداية الفيديو. اولا تحسي فيه ريحة تابلية. هو ما فيهوش اي توابل، مفيش في مكوناته اي توابل. المفروض ان هو فيه عود ابيض، انا مش شامه ريحة عود ابيض. المفروض ان هو فيه فواكه البرقوق، والبرقوق ده ريحته جميلة جدا، فبرضو مش شماه فيه بوضوح. شم فيه ريحة الزهور مع ريحة الجاردينيا مع ريحة فانيليا خفيفة مع ريحة فجة. في ريحة فجة كده في الموضوع بتعمل صداع، وتحسوا ان هي مش ريحة انثوية ولا في نفس الوقت ريحة ذكورية. يعني البرفان ده ما ينفعش حد كراجل يحطه، يعني مش هيبقى شيك ومش هيبقى مميز. ولكن برضو كأنثى هو مش فيه الحتة بتاعت الشجري الأنثوية دي، مش فيه ريحة فكاهية. انا مش شامة ريحة مميزة فيه بجد. هو الريحة في هنت بسيط فانيليا، الفانيليا الباربن اللي هي موجودة في أرورا. تحسوا ان هو ميكس بين أرورا وبين رويال، بس هو لا أرورا ولا رويال. تدرجاته غريبة، والريحة اللي بتثبت في الآخر ريحة مش ألطف حاجة في الكون يعني. فأنا مش عارفة ليه فاراواي بتروح للسكة دي. يعني ليه فاراواي معروفة ان هي شجري وحاجة دلع وكده. انا بصراحه بالنسبه لي مش حباه ومش كرهاه. ممكن ارشه في الشتاء بالليل، يعني ممكن ارشه بالليل وانا خارجه، ومش هبقى في كامل ثقتي بنفسي. مش زي ما بحط فاراواي اللي ببقى حطها ومبسوطه بيها، اللي هي اول اصدار. احنا طبعا عندنا فاراواي اللي هي اول اصدار، وبعد كده عندنا الاوريجينال زي ما بيسموها. بعد كده عندنا فاراواي جولد اللي هي مشابهه ليها بنسبه 90%. عندنا فاراواي انفينيتي اللي هي للاسف بطلت تنزل، ومعرفش ليه بطلت تنزل. في اصدارات من فاراواي، انا عندي اصدار جميل جدا كان بيصدر زمان، كان عن محتفظه بنص الازازه كده، كان ريحته فيها مانجا بصراحه، كان رائع. يعني كان غطاه برضو لونه موف اورنج حاجه كده، كان تحفه. معرفش ليه بطل ينزل ويحفونا بالحاجات الرهيبه دي. عندنا فاراواي رويال، عندنا فاراواي بيوند، عندنا فاراواي ارورا. كل دي اصدارات من فاراواي. لو انا هدي لدي درجه فانا هدي لدي اقل درجه فيهم. يمكن رويال كمان احلى منها. رويال اللي انا مكنتش حباها انا شايفه ان هي احلى منها، فدي تقع في الدرك الاسفل من برفانات فاراواي للاسف. يعني للاسف ان انا بقول الكلام ده، بس هل هي وحشه؟ لا. هل هي حلوه؟ لا. انا عارفه ان انا الريفيو بتاعي هيحيركم، بس انا انصحكم ان انتوا تجيبوا منها ال10 مللي. بينزل منها ال10 مللي اللي هو الميني برفان.
اللي هيلاقيها متناسبة لذوقه يجيب ال50 ملي، اللي هيلاقيها مش متناسبة لذوقه كفى المؤمنين شر القتال وحلوين قوي ال10 ملي ويبقى مخسرش كتير. انا حبيت ان انا اقتنيها ليه؟ عشان خاطر شكل الازازة، بصراحة شكل الازازة عجبني. طبعا برفانات ايفون كلها بتبقى 50 ملي، وعطور فاراواي ودو برفيوم طبعا عشان ثباتها بيكون عالي. نيجي بقى لحتة الثبات، هي ثبات مش طبيعي. انا رشيتها وقعدت في هدومي حوالي يومين واكتر يعني، فيعني الثبات مش ممكن لان هي قوية وفواحة، فالثبات في حتة تانية خالص. الثبات ما اقولكمش زي الثبات المعتاد لكل برفانات فراوي عموما. يعني المجمل ان انا لا شم فيها ريحة برقوق ولا شم فيها ريحة عود. يعني انا قلت بقى ايه، انا كنت مقلقه منها بسبب العود الابيض، انا مش شامه فيها حتى ريحه عود ابيض. في ريحه نفاذه بتخش كده في الانف توصل للدماغ، تحسي ان انتي في حاجه صاروخ عدى من مناخيرك بجد، يعني من قوه الريحه ونفسها. الثبات ممتاز. في ريحة فانيليا في الاخر بقى، القاعدة بتاعتها اللي هي الفانيليا البوربن، وريحة بقى مش عايزة اقول تابلية، ريحة نفاذة ممكن تسبب لاصحاب الناس اللي عندها جيوب انفية تسبب لهم صداع. فده كده كان رأيي في البرفان الجديد بتاع فاراواي. طبعا اللي حابب يجربه زي ما قلتلكوا ونصحتكوا يجيب ال10 ملي، وتقدري تكلميني على الواتساب عشان تعملي العضوية وتطلبيه لو انتي حبيتيه وتاخديه بسعر مميز جدا، وكمان تستفيدي بالعروض الخاصة بالأعضاء وخصومات الأعضاء وأقل سعر شحن على مستوى جمهورية مصر العربية. ولو عجبك الوصف بتاعي وحابة تطلبيه من عندي، فتقدري تخشي على الجروب بتاعي واللينك بتاعه في اول تعليق مثبت وكمان في صندوق الوصف، واسمه هينزل لكم على السكرين، او تكلميني على الواتساب سواء العضوية او طلب المنتجات اللي انت عايزاه في خلال الحملة المتاحة اقدر اطلبهولك. مستنية تعليقاتكم ورأيكم في العطر. كل اللي جربه يسيب لي رأيه تحت في التعليقات. ده كان الريفيو بتاعنا النهاردة. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. اشوفكم في فيديوهات حلوة كتير وريفيوهات احلى على خير. باي باي.